السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالصحه والسلامه والهنا وباش ما تمنيتوا ان شاء الله. المهم اول وقبل كل شيء بغيت نوجه التحيه للناس اللي داروا هذه الحمله هذه، والناس اللي هما ورا هذا الجروب هذا باش يجمعوا الناس، باش يوصلوا لهم واحد الرساله اللي هي خصها توصل، باش يكونوا الناس هما موجدين ريوسهم ومحترمين القواعد اللي هما كيقولوا لهم الناس اللي هما مكلفين بهذا الشيء هذا. وكنتمنى ان شاء الله من الناس اللي مكلفين ما يكونوش بزاف، ما يكونوش كثار، يعني يكون غير واحد ولا زوج هما اللي كيتبادلوا الاراء ديال الناس اللي هما من طبيعه الحال غيبقاو يجيوهم الرسائل باش يوليو يجاوبوا، حيت الا كيجاوبوا الناس كاملين يعني القضيه غادي ترون حتى النتيجه ما غاديش نوصلوها، حيت يعني الا كان واحد ولا زوج هما اللي كيفهموا الرساله وكيحطوها هنا، احسن من اللي كيكونوا بزاف ديال الناس اللي هما بغاو يوصلوا الرسائل ومن بعد ما كتكون حتى شي رساله اللي هي مهمه واصله. المهم اخوتي، هادشي اللي شفت في هذا الجروب، وهادشي اللي اكتشفت هاد الايامات والناس اللي هما كيهضروا على هادشي هذا، يعني ما شفناش شي تفاعل اللي هو كنا كننتظروا من الناس. يعني الحمد لله كاين واحد الاقبال، ولكن ماشي 100% داكشي اللي بغينا. وشنا بزاف ديال الناس هما ضد ديال هذه الفكره هذه، وشنا بزاف ديال الناس اللي هما تيقول لك لا خصنا نخدموا، خصنا نديروا اسبانيا بلادنا الثانيه، شططنا المغرب، جينا هنا درنا فعلنا تركنا. ولكن هادو المعارضين هادو ديما راكم عارفين، يعني راه ما غاديش يكونوا كاملين 100%، يعني مع الفكره اللي هي مطروحه ديالكم. بزاف ديال الناس يعني ما غاديش يكونوا ايجابيين مع هذه الفكره هذه، راكم عارفين. وهاد الناس هادو راه كنعرفوهم انا وعاشرتهم وكنعرفهم 100% شكون هما هاد الناس هادو. هاد الناس هادو تيكونوا اخوتي اكثريه السماسريه، هادوك اللي كيبقاو يبيعوا لك شهادات السكنه ويبيعوا لك الكونطرا ويتسمسروا في الناس ويجروا الدم، يمصوا الدم ديال الحراقه اللي هما يلاه جاو. خوتي يعني انا بالتجربه ديالي وداكشي اللي عاشرت انا وداكشي اللي دوزت يعني في اسبانيا، يعني راه دوزت فيها 12 عام ماشي سهله، والخبره ديالي وداكشي اللي اكتشفت انا في الناس اللي هما هنا، يعني راه خوتي راه ما كاينش اللي يعاونكم الا ما عاونتوش نتوما ريوسكم. الا ما كنت الا زقلتوا هذه الفرصه هذه، يعني راه ما غادي تجيكم حتى شي فرصه اخرى باش تعوضوها، غتوليو تسناو ملي غتفوت 3 سنين. شوف البروبات واش كاملين ليك ولا ما كاملينش ليك، منين غتدبر على الكونطرا خصك تشريها، شوف الفلاح واش تخدم عنده ولا ما تخدمش عنده، واش يعطيها ليك ولا ما يعطيهاش ليك. يعني بزاف ديال الحوايج كنلقاوهم، كاين اللي كيضرب 5 سنين 6 سنين 7 سنين اخوتي وما كيشدش الوراق، كيلقى غير السماسريه في الطريق ديالو كيسمسروا فيه، كيبيعوا لك كونطرا، كاين لي كونطرا صحيحه، كاين لي كونطرا ما صحيحاش، كاين البروبات ما كاملينش، كتدفع الدوسي ديالك للكوبيرنو كتسنى واحد. شحال هذه كنا حنا انا في الايامات ديالي كنا كنتسناو حتى العام، دابا راه ولا ما بقاش كيتعطلوا ديك التعطيله ديال شحال هذه. المهم اخوتي بغيت نشوف واحد الناس كبير اللي هما ديال الناس، وكنتمنى ان شاء الله من ريان يصحح واحد داك الرابط اللي لاح. يعني انا شخصيا دخلت ليه ما بغاش يدخل، يعني كان نقلب في الرابط تجبدته، ملي كنبرك ما كيبغاش يعطيني. يعني كنتمنى ان شاء الله خويا ريان تصلح داك الرابط وتشوف واش هو هذاك كيفاش مليح ولا لا. والرساله اللي بغيت نوجهها للاخوان الناس الحراقه، ديروا اليد في اليد ونساو عليكم المشاكل بيناتكم، ونساو عليكم ديك الفتنه ديال البلاد. راه بغينا نخليوها في البلاد، ما بغيناش نجيبوها لهنا، بغينا نخليو ديك الفتنه ديال انت صحراوي انت شليح انت هذا انت هذا. يعني راه حنا جينا نوصلوا واحد الرساله هي اللي هي واضحه. انت خذ داكشي اللي نقول لك، ما تاخذش الصوت ديالي، يعني نوصل لك واحد الفكره خصك تقبلها وتعرفها فين غاديه مني ولا من شي واحد اخر ولا من كيما بغى يكون النوع ديالو ديال البشر. خصك تاخذ ديك الفكره. راكم شفتوا الافارقه كيفاش اتحدوا كيهضروا وبغاو يوصلوا واحد النتيجه اللي هي ايجابيه. وكشنا بزاف يعني شي واحد ولا جوج ديال الافارقه هما اللي خارجين كيهضروا هكا، العكس ديالنا حنا اللي خارج كلشي بنادم بغى يهضر. يعني شحال من واحد دابا كتبغي توصل ليه واحد الرساله كينتقدك في الصوت ديالك ولا هذه، يقول لك انت شلاح ما عرفتش تهضر. يعني انا ماشي مطرب، انا ماشي مغني باش نوصل لك الصوت ديالي، انا ماشي مغني. يعني ما تقارنيش بشي مغني ولا شي واحد هكا بغى يغني ولا شي حاجه. انا بغيت نوصل لك واحد الفكره. المهم الفكره خصك تفهمها، ما خصكش يعني تشوف الصوت ديالي كيفاش كنهضر ولا شي حاجه. كاين بزاف اخوتي ديال الناس يعني كبروا هنا راكم عارفين، كاين اللي ما كيعرفش يهضر بالعربيه، يعني تعلمها بزز منه وصافي، يعني كيهضر شلحه عربيه ولا شلحه فرونسي ولا عربيه وفرونسي ولا عربيه وسبلونيه. يعني ما تديوش على هذه اللغه هذه، خصكم تاخذوا الفكره ديال الرساله كيفاش نوصلوها للناس. يعني
اي واحد كيعرف عنده فيسبوك يبارطاجي هاد لاباج هذا ديال هاد الناس هادو اللي داروا هاد الحمله هادي. كنشكرهم من هاد يعني كنشكرهم من كل قلبي، وكنشكرهم بزاف بزاف، حيت انا دزت من هاد المرحله هادي دابا. اش غنقول لكم، 4 سنين، وكنت كنتسنى 4 سنين باش نصايب الوراق ديالي باش نهبط للمغرب. كتوقع شي حاجه في البلاد، الله يكون في العون. والله يحسن العون ديال اي واحد. كتوقع شي حاجه ما كتلقاش حتى باش تمشي، ما كتلقاش كيفاش تمشي، ما كتلقى بزاف ديال الحوايج. يعني راه الوراق اخوتي راه مهم، كيفتحوا لك واحد المجال في الحياه ديالك. يعني الحياه ديالك كتبدل، يمكن لك دير بزاف ديال الحوايج. ومن بعد ان شاء الله ملي غديروا الوراق ديالكم يعني ملي ديروا الوراق ديالكم يعني تعرفوا راسكم راكم خدامين وهذه، حاولوا ما امكن تعلموا اللغه في المجتمع راه هي مهمه. يعني اللغه الا تعلمتيها وتعرف كيفاش تواصل مع الناس وتوصل الصوت ديالك كيف، يعني كيف خصو يوصل باش الناس يفهموه، ديك الساعه كتولي انت واحد الجزء من المجتمع. وكتولي ديك الساعه عندك بزاف ديال المجالات. يقدر النصيحه من الناس اللي هما عندهم الوراق ولا اللي ما عندهمش ولا اللي ما عندهمش الوراق، ان شاء الله الله يسهل عليكم يكون عندكم الوراق. النصيحه لي ليكم يعني تعلموا اللغه، وحاولوا ما امكن تخدموا مع النصارى، ما تخدموش مع العرب، ما تخدموش مع الكواتور كولومبيانوس كواتور كما بغى يكون الكحوله كما بغى يكون نوعهم، ما تخدموش معهم. حاولوا ما امكن تندمجوا مع النصارى وتخدموا مع النصارى باش يكونوا عندكم بزاف ديال القوانين. دابا مغربي الا خدمتي عنده في الكامبول هذه راه كيستغلك، كيدير لك ما عرفت شحال من ساعه. وخصوصا الناس اللي كيخدموا في التمبورادات ديال الليمون ديال الخوخ هذه، يعني انت كتخدم على الكارغاو راه بحالك بحالو كيجي وانت كتخدم عليه، كتوصل يعني واحد 4 الكاخات ولا 5 الكاخات كتعطيهم للكارغاو. علاش كتعطيهم للكارغاو الله اعلم. هو كيجيب واحد اللومينه اللي هي مرتفعه، وانت يلاه كتجيب شي حاجه هي بسيطه في النهار ديالك. ومع ذلك تهضر معاه ولا شي حاجه، نهار تخاصم معاه ولا شي حاجه يمشي يهضر ورا ظهرك يقول لي انا هذاك انا اللي طلعته درت فيه الخير وهذه. واللومينات ديالكم كيفاش يعني داك الديكلاراسيون ديال اللومينه ديال السيمانه كامله ما كيديكلاريش لك السيمانه كامله. كتخدم واحد الشهر ولا هذه يلاه كتلقى 15 يوم ولا 17 يوم، داك الشيء اخر راه مشى. يعني ما تقيد لك حتى شي حاجه، عكس ديال النصارى. كتخدم مع نصراني كتفق معاه من الاول، كيدير لك شهريه اللومينه داكشي اللي اتفقتوا عليه في الاول، كيدير لك نفس الثمن باش كيخلصك في اللومينه ديالك. يعني كاين شهرين كتكون مضوبله. يعني الكونجي ديالك كيتخلص. حاول ما يمكن تعلموا اللغه راه هي مهمه يعني في الحياه هنا في اوروبا. يعني من نهار كتعلم اللغه كيتحلوا لك بزاف ديال البيبان، وكتدخل وكتندمج مع الناس. المهم هذا الشيء هذا نخليو هذا الدوسي هذا بوحدو. يعني المهمه ديالنا ديال اليوم هو نوصلوا الرساله للناس اللي هما بلا وراق، والناس اللي هما حتى هما اللي بالوراق. انا جاتني غريبه، ويعني شحال من راه 600 الف ولا ما عرفت مهاجر كان في سميتو في اسبانيا. وملي كنشوفوا كندخلوا بحال هكا الجروبات كنلقاو الناس اللي هما متفاعلين قلال، وكادلو دابا شي فيديو ولا شي حاجه كنلقاو الناس اللي متفاعلين معاهم قلال. علاش ما عرفتش، الله اعلم. واش هاد الناس هادو ما بغاوش يشدوا الوراق ديالهم، واش تما مسوقينش ولا الله اعلم. المهم انا جاتني الفكره بحال هما ما معاونينش باش يشدوا الوراق، العكس ديال الدول الاخرين. الناس المهاجرين ديال الدول الاخرين متحدين معاونين بيناتهم، كيهضروا بيناتهم، بغاو يوصلوا واحد الرساله، بغاو يوصلوا الصوت ديالهم، بغاو يوصلوا الهدف ديالهم. العكس ديالنا حنا اللي شفنا بزاف ديال الناس يعني ما مسوقينش. ما عرفتش علاش حنا المغاربه ما كنتاخذوش وما كنتفقوش حتى شي حاجه. بغيت ان شاء الله هذا الفيديو هذا يوصل، وان شاء الله كنطلب من خويا ريان باش يصلح الغلط ديال الرابط، حيت كندخل الرابط ديالو ديال المجموعه ما بغاش يطلع تا قلبت عليها في الفيسبوك. المهم اخوتي كنتمنى ان شاء الله ديروا اليد في اليد وما تستسلموش، وما تمشيوش تشوفوا دوك الاخبار اللي يعني دوك اللواقع ديال اصحاب الخيريه، لا جابوا الناس من رومانيا. لا راه ما كاينش شي واحد اللي يخدم بحالنا في الفلاحه. يعني كون ما كنتيش انت خدام ولا هذاك خدام وهذا خدام هذا خدام، راه غيجريو علينا. واصلا ما غاديش يخليونا كاع نجيو، ما غاديش يصيبوا لنا الورق، ما غاديش يخليو القانون ديال 3 سنين. كل 3 سنين يعني دوز 3 سنين وتقاد الوراق ديالك. يعني كون ما كناش خدامين ليهم راه ما غاديش يهزونا. راكم عارفين حنا مسؤولين كي دايرين. يعني العنصريه اللي كنتعرضوا لها كمهاجرين خصوصا المغاربه، راكم عارفين الهضره باش كيهضروا، عارفين يعني السميات اللي كيعيطوا علينا.
يعني كنتمنى ان شاء الله الرساله توصل والناس يكونوا واقفين وقفه الرجل الواحد كما تيقولوا، ما يعني داك التنقدات ودوك العداوه وداك الشيء، يعني ما تشوفوش هاد الناس هادو اللي كينتقدوكم، ما تشوفوش دوك الكومونتيرات ديال السبان ولا دوك الكومونتيرات ديال لا خصنا نعاونوا اسبانيا لا وهادي. الا بغيتي تعاون اسبانيا مرحبا نعاونوه، ولكن حتى هي تجازينا وتعطينا الحقوق ديالنا اللي حنا كنستاهلوها. خوتي بلا ما نطول عليكم، كنشكركم بزاف الناس اللي هما ورا هاد المظاهرات، الناس اللي هما قاموا بهاد المبادره هذه. يعني كنسميها انا مبادره، ما كنسميهاش مظاهره، حيت واحد المبادره اللي هي مزيانه. وكنتمنى ان شاء الله الناس يكونوا في الموعد وتهلاو في ريوسكم، والله يحفظكم، الله يحفظكم من شر الخلق هو اللي صعيب. ربي معكم، الله يعاونكم، الله يسهل عليكم، الله يستر عليكم في الشيء اللي كديروا. يعني كديروا واحد العمل اللي هو مهم. ان شاء الله الله سبحانه وتعالى هو اللي غيجازيكم. بالنسبه للناس اللي تيقولوا الجمعيات ديال المغاربه ما كيدافعوش على المهاجرين، الجمعيات ديال المغاربه ما عمرهم دافعوا على شي مهاجر، ما عمرهم استقبلوا شي مهاجر. يعني تقطع بك الحبال غتمشي للجامع راه ما غاديش يستقبلوك. والغريب في الامر الناس اللي هما مسؤولين في الجمعيات ديال الجوامع وفي الجمعيات ديال هذه، كتلقاو ما عندوش حتى شي عمل اخر، ما عنده حتى شي عمل اخر كيقوم به، وكتلقاه شاري دار، شاري اخر ما كاين في الطوموبيل، ومبرع ومتفطح. علاش؟ من الجمعيات، والناس كيتساهم في الجوامع، ودوك الفلوس اللي كنعطيو حنا على حساب الجوامع هذه وهما كيديوهم. يعني الجامع شحال باش غتكري، وشحال ديال الضوء ما غيجيو على حتى حاجه. والجمعيات كتكلف اصلا، وكاين جمعيات اللي كيتكلفوا بهذا الشيء هذا ديال المساجد. يعني انت داك الشيء اللي كنزيدو زعما باش يطولوا الجامع هذه، وحتى شي اصلاحات حتى شي تطورات ما كنشوفوهمش. يعني ما كنشناش شي مساعدات ديالهم على حساب الناس اللي هما محتاجين. يلا كنشوفوا واحد جوج بنيات ديال الحريره في رمضان، راه في رمضان اي واحد مشيتي عنده طلبتي ليه الحريره غير يعطيها لك. كنتمنى الرساله ديالي تكون مفهومه وواضحه وباينه وواصله، وتبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.